السلام عليكم، معكم علي من لاشين الومبي، واليوم غادي نهضروا على الايديت بيج. اون فوا تنحلوا الايديت بيج في دافينشي ريزولف، اش تيبان لينا فيها؟ عندنا الميديا بين ديالنا اللي هي فيها كاع لي كليب لي امبورتينا في لا فيديو بريسيدونت دافينشي ريزولف، تيبان لنا كلهم. كيما قلنا سمارت بين اللي فيها لي تايم لاين ديالنا، هنا عندنا دو تايم لاين. عندك هاد لا بتيت ايكون هنا، الا كانوا عندنا دي فيديو كتار ديال لي فيديو بينا نسكرولو بيناتهم، الا دركنا عليها غادي تحيد، غيتحيد هاد لونغلي ويبقاو عندنا لي فيديو ديالنا. و اون ميم طون كاين هاد لا بتيت ايكون اللي فيها هاد البتيت سكرين، هادي تتبين لينا بان كاع داكشي في من الفوق لتحت ديال ليكرون. اش كاين موراها؟ كاين الافكت لايبراري. الافكت لايبراري هي اللي فيها لي زيفي ديالنا. بغينا نزيدو ان تيتر، بغينا نزيدو دي تيتر كيتسكرولاو، لي زيفي، لي جينيراتور، لي فيديو، لي ترانزيسيون ديال الفيديو. وبحال لي تيتر الا مشينا لهم، راه اون فوا تنسكروليو على التيتر تنحطو لا سوغي عليه، تيبان لينا في لا فونيتر ديالنا. سكرول التيتر او يبان لنا التيتر ديالنا. دونك او بلا ميم فاصون، اما نبينو كلشي ولا يمكننا نبينو لي دو، الميديا بول او لي زيفي. وفهاد هنا غادي يبانو لنا بهاد لا فاصون، اننا غادي نديرو هكا و لي زيفي. من بعد عندنا لي دو زيكرون. لي دو زيكرون، واحد ديال السورس ميديا وواحد ديال التايم لاين ديالنا. الا جينا لهنا الميديا بول وغادي نشوفو كليكينا على شي فيديو، غادي تبان لينا في السورس ميديا ديالنا اي فيديو في السورس ميديا ديالنا، وهنا تو سكي في التايم لاين. من بعد في هاد لي دو مونيتور اللي عندنا هنا، عندنا واحد لي بتيت زيكون الفوق. هاد لا بتيت زيكون هنايا في لا بارتي تايم لاين، الا كليكينا عليها يمكننا نسكرولو ما بين لي تايم لاين ديالنا. كيما شفتو هنايا عندنا جوج ديال لي تايم لاين، وحده نيو برومو وحده تيست 1. دونك كنكليكيو عليها نشوفو نيو برومو، تتبدل لينا التايم لاين ديالنا نيو برومو. وهنايا تتبين لنا لي كليب اللي عندنا. غندوزو دابا الميكسر ميتا داتا و انسبكتور. نرجعو نردو التيست ديالنا اللي كنا فيه. اون فوا الا كليكينا على اي فيديو في وسط التايم لاين ديالنا، غادي يبان لنا لي زيفي اللي يمكننا نديرو ليها في الفيديو. عندنا الزوم، البوزيسيون، الروتاسيون ديال الفيديو، الانكور بوينت نبدلوه، البيتش، يو فليب. و كاينين دوطخ زيفي اللي هما يلاه تزادو في دافينشي ريزولف 17 بحال سميتها سمارت ريفريم. سمارت ريفريم هو من تيكون عندنا باغ اكزومبل فيديو اديتنا 1080 باغ 1920، ودابا بغينا نديروها باغ اكزومبل انستغرام. دوكو من تنبدلو السايز ديال الفيديو ديالنا يمكننا نديرو ريفريم، واللوجيسيال اوتوماتيكمون فيه الانتيليجنس ارتيفيسيال تيعرف فين كاينين الوجوه ولا فين كاين السونتر ديال الفريم، وتيخليه ديما عندنا في الفريم. عندك هنايا كروبين كما تيقولوا كاين في كاع لي لوجيسيال اللي هو كروب ليفت كروب توب، الا بينا نكروبيو الفيديو ديالنا. كاين دايناميك زوم هو تيكري لنا واحد لو بتي زوم. باغ اكزومبل هذه الفيديو ديالنا ما فيها حتى زوم من هنا لهنايا، الا جينا ودرنا لها دايناميك زوم نقدر يولي فيها واحد لو زوم تتزومي اوت، ولا بغينا نردوه ريفيرس سواب، يعني غيبدا من هنا وغيتم غادي تيزومي في لا فيديو. عندنا لا بارتي كومبوزيت، وهذه بحال اللي كاينه اوسي في كاع لي زوطخ لوجيسيال، نورمال، اد، كولور، داركن و لي زوطخ افي. عندنا اوسي لا بارتي سبيد تشينج، هذه يلاه تزاد في لا فيرسيون 17. ولا سبيد تشينج هو بحال بتنقصوا السبيد ديال لا فيديو ديالكم. دونك هنا يمكننا الفيديو ديالنا هاي تتبلاي اون ريل تايم، مي يمكن لينا نقصوا ليها في لا فيتاس ديالها، باغ اكزومبل 40%، هاي تتبلاي بلو لونطمون. دونك عندنا ستابيليزاسيون في دافينشي ريزولف، هي من احسن لي ستابيليزاسيون اللي كاينه في كاع لي لوجيسيال اللي يمكن نستابيليزيو بهم لي فيديو.
دونك تستابيليزيو وتنبقاو قلت لكم تجربوا هاد لي زيفي بيرسبكتيف سيميلاريتي ترانسليشن على حساب كل فيديو اين مود دو ستابيليزاسيون اللي تيخدم معاه احسن. عندنا لانس كوريكشن. الا عندكم دي لانس فيهم فيش اي ولا دوك لي لانس اللي تيديفورميو بحال ديال الجو برو ولا هذاك تنبركوه على اناليزي وتنخليو اللوجيسيال هو اللي تيدير الاناليز ديال الفريم تعاود يقاد علينا. كاين ريتايم اند سكيلين. ريتايم اند سكيلين هذا الا عندك اون فيديو باغ اكزومبل صورتيها 24 فريم باغ سكوند مي يمكنتي في البوست برودكسيون قلتي ما كرهتش ردها سلو موشن، دونك هادي ما تخدمش في كاع لي الفيديو مي على حساب فيديو سي فيديو باغ فيديو. دونك اش نديرو يمكن نردوها سلو موشن واخا هي 24 فريم باغ سكوند وتنخليو اللوجيسيال اوتوماتيكمون تيكري لينا هذوك لي فريم اللي كاينين ما بين لا فيديو ديالنا حيت هي ديجا 24 فريم دونك دوكو الا بينا نهبطوها ل 50% سكي فو دير كو خاص تكون مصوره ب 50 دونك هذوك لي 50 فريم تيكريو لنا اوتوماتيكمون على حساب لو موفمون. الحاجه اللي خاصك دير هو انك تمشي بروجيكت سيتين تردها اوبتيكال فلو و اون فوا تردها اوبتيكال فلو تيقول لك موشن استيميشن تردها سبيد راب. هنا دونك يمكن لك دير سلو موشن ديال الفيديو ديالك واخا مصوره 24 فريم باغ سكوند. هادشي تيعاون بعض المرات تيوقع غلط في لا فيديو ما تتصورش 24 فريم من بعد تتكون بغيتي ولا بد تردها سلو موشن. دونك هذا سي ان اوتي اللي يحاول يعاون شويه. دونك اون فوا نكملوا من هنا غادي نجيو للتايم لاين ديالنا. التايم لاين ديالنا تتكون من لي فيديو اللي حاطين و لا بوند سونور اللي حاطين في الفيديو ديالنا. عندنا هنايا اون سول بوند سونور كيما يمكن يكونوا عندكم بلوزيور. الا جيت تشوفوا يمكن تكري بلوزيور بوند سونور في لا فيديو ديالك. هنا كاينين دي زوتي لي زوتي اللي عندنا في لا فيديو بوغ ليديتين. اول اوتي اللي غادي نشوفوه هو تريم اديت اللي هو تي. هاد تريم اديت اش تيخليك دير باغ اكزومبل الا عندك اون فيديو وانت ديجا قطعتها ولكن ابخي بغيتي تشوف بديتي تنقص شويه دونك الا كليسيتي من الوسط تاع من الوسط لا فيديو شفتو تيبان لكم داك لو ريكتانغل ديال لا فيديو كلها ويمكن لك تكحاز وتختار. وفي المونيتور ديالنا تيبين لنا فين هي لا بروميير فريم من الفيديو ولا ديرنيير فريم من الفيديو كوم سا يمكن نقادو. وكاين تول لي بازيك اللي كلشي تيعرفو اللي هو تجي وتتكروبي من الفيديو ديالك من الجنب تنقص منها تزيد فيها. عندنا ابخي سا ريزر اللي هو يمكننا نقطعو نديرو كات وسط الفيديو ديالنا كما تشوفوا تتقطع بلوزيور. كاين ابخي هاد لوتي اللي سميتو انسيرت كليب باش تيدير باغ اكزومبل حنا في الماستر دونك نشوفوا هاد لي كليب اللي عندنا انا هنايا في هاد لا فيديو وبغيت انسيري ان كليب هاد لو كليب باغ اكزومبل ولا نختار شي واحد ديفيرون باغ اكزومبل هاد لو كليب بغيت نانسيريه قبل من الفيديو ديالي قبل من هادشي فين كاين الكورسور باغ اكزومبل ما بين هاد الجوج بغيت نانسيري هاد الكليب. دوكو اون فوا جو كليك ايسي اش تيوقع تانسير الكليب ديالي ويمكن لكم تشوفوه هنا تشوفوا بان الكليب تانسير ما بين هاد لي دو كليب. عندنا لوتر تول اللي هو سميتو اوفررايد كليب. يعني اش غادي يدير غادي ياخذ هاد الكليب ديالنا وغادي يمسحو ويغومبلاسي لينا بالكليب اللي حنا بغينا باغ اكزومبل ندير اوفررايد كليب و تيرومبلاسي لينا الكليب اللي كان عندنا دونك ما بقاش الكليب ديالنا في الاول اللي كان بيناتهم تحيد. الديرني تول اللي كاين هنايا اللي هو ريبليس كليب غادي يخلي لا ميم لونغور اللي عندنا في هذا الكليب اللي هي باغ اكزومبل 2 سكوند مي غير ريبليسي لنا بكليب اخر باغ اكزومبل نختاروا هذا الكليب باغ اكزومبل وغادي نديرو ريبليس كليب وغتشوفوا بانه خلى لا ميم لونغور ديال الكليب سوف كو ريبليسي لنا بفيديو اخرى. اوكي ابخي عندنا لوتي ديال سنابين. هاد لوتي داير بحال مسقيه دوكو اش تيخلينا نديرو الا كنا مديزاكتيفين غتشوفوا بان يمكن ليا نجي لهنا ما تيوقفش الكليب الكورسور ديالي تيبقى غادي. هذا مزيان انه تيخليك تعطيك دي روبير انني اون فوا نكليك عليها تشوفوا بان الكليب تيوقف الكورسور تيوقف ابخي شاك كليب.
ابخي عندنا اللينك. هذا باش نلينكيو الى عندنا اون فيديو اللي ملينكي معها الصوت يمكننا نلينكيو ولا الان لينكيو ولا دو كليب يمكن نلينكيوهم بجوج. ابخي عندنا اللوك. اللوك اش تيدير هو من تنكونوا حنا جايبين ديجا اون تايم لاين من ادوب بريمير ولا ان اوتر لوجيسيال دافينشي ريزولف باش نديروا ليها الكولور جريدين. هاد اللوك تخلينا باش ما نديروش اغلاط دوكو يمكننا نلوكيو التايم لاين ديالنا كلها. الى لوكيناها دوكو اي حاجه درناها ما غاديش تحرك لنا في التايم لاين غادي تبقى مقاده الى بينا نحركوا الكليب ديالنا. ابخي كاين هاد لي زوتي هما الفيو ديال التايم لاين ديالنا يمكننا نصغروها يمكننا نكبروها على حسب حنايا كيفاش بغينا. ابخي عندنا التيم هذا ديال الصوت الا بغينا نخليو الصوت ولا نزيدوه ولكن هي الصوت ديال اللي تتسمع من لي سبيكر ديال الفيديو ماشي الصوت ديال لا فيديو اون الميم. هنا كاين واحد التول اللي تري يوتيليزي اللي غتكون الا كنتو تخدموا في ادوب بريمير غادي تكون عرفتوه. هو اللي تيخليك باغ اكزومبل الا كنا هكا غنكليكيو عليه غنديرو البروميير تايم لاين فيو اوبشن. هنا غادي يعطينا كاع لي تايم لاين اللي عندنا كنا نسكرولو بيناتهم. هنا عندنا فيديو هايت دونك هنا تيشوف واش نكبروا الفيديو ديالنا. باغ اكزومبل عندنا هاد الفيديو بغينا نكبروا لا لارجور ديالها باش تبان لينا و اوسي نفس الحاجه بوغ الاوديو يمكننا نكبروه ولا نصغروه. ابخي عندنا لا بارتي ديال الميكسر. الميكسر هو اللي فيه كاع لي بوند سونور اللي عندنا. هنايا شحال عندنا باغ اكزومبل هنا عندنا غير تراك واحد سوف كو حنا ماكتيفين دو تراك الاولاني والثاني دوكو يمكن لكم تشوفوا بانه تعطيك الاوديو ديال كل تراك سيباري. يمكن نقصوا الصوت كمسا تيوريك الاوديو ديال كل تراك سيباري والثالث ديال الاوفرول ديال التراكات بجوج. ويمكن ليك تاكتيفيه ولا ديزاكتيفيه بلا ميم فاصون من الميكسر. الا درنا الميكسر غادي يمشي ولا درناه غادي يرجع مي تيبقى مخلي لينا واحد البتيت ايكون هنايا اللي يمكننا نشوفوا بها لو سون ديالنا ديال لي دو تراك اللي عندنا. جو بونس كو درنا لو تور تاع كاع لي زوتي اللي موجودين في الايديت بيج وفي لا بروشين فيديو غادي نهضروا على الكولور بيج ونعاودوا نشوفوا لي تولز اللي موجودين فيها.